جات على القصي وهي راسه مرفوعة، لا خاف ولا داس ولا شارك بالأذى ونافق وحياته مشروعة، رافض يدوق ذل البعاد والغربة موته لو جانا على ده وده مكان اللسان طلع صوته يا أصيل. خربانة سكك كتير متقفلة بإشارة وظلمنا وبتيجي على الأصيل طفشانة، وأهين وآه على اللي خان وبعنا وعهدنا على دمنا وخدعنا وتمرد على حلمنا خذلنا، بلينا غير ربنا المعبود ما يضيحه العبد وهيردنا المظالم غد. جت على الأصيل وهي راسه مرفوعة يا أصيل، وجت على الأصيل وهي راسه مرفوعة.